بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أشرف المرسلين. أهلا بكم أعزائنا السادة المشاهدين في حلقة جديدة من برنامجكم زاد العقول. سمح لنا الوقت، فبداية بنرحب بسعادة الأستاذ الدكتور أحمد بسليم، عميد طب الأزهر الأسبق، أستاذ الأنف والأذن والحنجرة. أهلا بسعادتك يا فندم. اهلا بيك استاذ اشرف، واهلا الله يكون بخير. بإذن الله. ابتداء حضرتك عاوزين نعرف مفهوم الشخير إيه؟ يعني المفهوم العام والمفهوم الطبي. هو الشخير ده ظاهره يعني او مش ظاهره، يعني هو شكوى او اثناء النوم، ولازم يصدر اثناء النوم لان في انسداد الحنجره اللي هو بيبقى صعوبه في التنفس، بس ده بيبقى اثناء الاستيقاظ واثناء النوم، فبيبقى في صوت بيصدر من الحنجره، بس ده صوت اخدان النفس بصعوبه، وده بيوصل ده بنتيجة أمراض في الحنجرة، وده بيبقى في الصاحي وفي النايم. لكن الشخير ده صوت بيصدر من الشخص أثناء النوم فقط. تمام. هل في فرق بين الإصابة بالشخير لطفل أو البالغ، سواء رجل أو امرأة؟ هو طبعا الأسباب بتختلف تماما ما بين الصغيرين والكبار. تمام. الصغيرين من بداية مثلا من سن سنتين لغاية السن مثلا 8 سنين بتبقى الظاهرة دي موجودة أكتر. ممكن تستمر بعد شوية بعد كده، لكن هي ده المعدل العمري اللي بتحصل فيه، وده بتبقى نتيجة لحمية خلف الأنف عشان يبقى الكلام واضح. لأن بعض الناس برضو لما بيجوا العيادة بيقول يعني هو بيجي إيه القصة، أنا بشخر بالليل، أو اللي معاه بيجي بيبقى جايبه فبيقول أنا عندي لحمية. فهو المفهوم العام إن التشخير سببه لحمية، نتيجة اللحمية. تمام. لكن لحمية خلف الأنف دي بتبقى عند الصغيرين فقط. تمام. ودي تبقى تجمعات لمفاوية موجودة خلف الأنف خالص، والأنف زي ما ليه فتحتين من قدام، هنا ليه فتحتين من الخلف. تمام. الفتحتين دول بيتسدوا فيبقى مجرى التنفس مسدود، ويبتدي الطفل يفتح فم أثناء النوم، ويبتدي يصدر الصوت اللي هو الشخير أثناء النوم. عند الأطفال القصة دي ليها مضاعفات غير عند الكبار برضه. تمام. عند الأطفال بيبقى التنفس من الفم ده بيؤدي إلى هيئة اسمها هيئة اللحمية. تمام. بيبقى الطفل وهو داخل كده عليك ليه الشكل اللي هنقوله دلوقتي، بيبقى فاتح بقه، بيبقى في بروز في السنتين القدامانيين دول، وفي بروز للجزء الامامي من الشفة. لان السنتين دول ابتدوا يطلعوا لبره، فالشفه ابتدت تطلع، فيبان ان الشفه الفوقانيه قصيره شويه، ويبان ان الفك اللي تحت ده ما هوش متناسب مع الوش. بتبقى فتحات الانف اكمن غير مستخدمه، لان هو بياخد نفس من الفم، فبتبقى الفتحات الانف دي مش شغاله. لكن فتحه الانف عند الاطفال تفتح وتقفل تلقائي مع النفس. هم فيها عضلتين، العضلتين دول بيشتغلوا. عدم استخدام العضلات دي بيؤدي الى ظهورها، فتبقى فتحه الانف عامله زي فتحه كده صغيره غير الفتحات بتاعت الكبار. تمام. ويبتدي سقف الحلق يقوس، يبقى بدل ما هو مفروض كده سقف الحلق الصلب ده يبتدي يطلع لفوق، وبالتالي يزود من انسداد الانف. تمام. لان هو ده الارضيه بتاعه الانف. فلو الارضيه كده غير اما الارضيه تبقى كده، فيبقى اللحميه قافله، ولما اللحميه تقفل يبقى في افرازات في الانف، وسقف الحلق عالي، فكل ده يؤدي الى انسداد اكتر. الانسداد الاكتر ده وخصوصا في الاطفال، احنا اتكلمنا المره اللي فاتت، او ممكن نفرد لها حلقه تانية إن شاء الله. بيعمل حاجه اسمها ارتهاب ارتشاحي خلف طبله الاذن. تمام. واحنا نوهنا عليه تمام. في المره اللي فاتت، وممكن حضراتكم ترجعوا للفيديو تمام. اللي فات نعرف عنه حاجه. يبقى الطفل قاعد في المدرسه مش سامع، فاتح بقه،
فيتهيأ للمدرس لو المدرس مش على درايه كافيه بالامراض اللي بتصيب الاطفال انه غير مهتم بالتعليم، تمام. فبيسموه غير مهتم بالتعليم، وبالتالي هو مش سامعه كمان، فبيبقى متاخر في المدرسه. دي قصه الاطفال الشخير بالنسبة بالنسبه للأطفال. للاطفال. طيب يعني هل هو النتاج اللحمية بس أو ده هي اكتر اللي ده اكتر أكتر؟ اكتر الاسباب شيوعا، تمام. لكن في اطفال بتتولد بالفك السفلي ده أيوة. بيبقى صغير، تمام. وبالتالي لما يبقى صغير اللسان هيبقى واخد حجم، هو موجود في حجم صغير، فيبقى اللسان كبير تمام. فيبتدي يشخر. تمام. ده برضو احد تمام. الاسباب. وده ما بيحصلش إلا أثناء النوم فقط. برضو اثناء النوم، لان هو في الصبح ما الصوت ده ما بيطلعش. تمام. برضو من الاسباب اللي هتلاقيها عند الاطفال وعند البالغين مم. زياده الوزن. تمام. وطبعا دلوقتي في زياده وزن كتير قوي في الاطفال، ويمكن الدوله ابدت اهتمام بزياده الوزن في الاطفال، وابتدت تعمل حملات توعيه ان الاطفال اللي هم زياده في الوزن نبتدي ندور نشوف ايه يعني ايه المشكله اللي خلتهم يبقوا اكتر في الوزن. فالسبب المشترك ما بين الكبير والصغير زياده الوزن، وزياده الوزن دي من احد اهم الاسباب للشخير. يعني لو الطفل ده ما عندوش لحميه ووزنه زايد هيشخر. دي مضاعفات السمنة. مضاعفات السمنه احد اه، مضاعفات السمنه، وليها هنقول ده مرض قصه العصر كنا. يعني الاطفال دلوقتي بياكلوا اللي هو الفاست فاست فود، فود. بياكلوا النشويات بكثره، ما بيتحركوش، قاعدين على الموبايل وعلى النت وعلى مبقاش في رياضة، اللابتوب، ما مبقاش بقاش في رياضه. ساعات الاهل كانوا بينبسطوا قوي ان طفل تلاقي بياكل. طفل بياكل وتخين كده، يقعدوا ويقول لك يقعدوا شوف يدوله. الواد ده الواد ده متخين مربرب. كده ومربرب، فهم سعادة بيبقوا مبسوطين تمام. وخايفين حد يحسده. مم. لكن لما بيخش عند الدكتور بيبقى زعلان على الطفل ده، مشفق على. مشفق عليه، مم. بتأثر على الحركة. الحركة، بتأثر على نمو العظام، بتأثر على صداقاته بقى في تنمر كمان من بيبقى زمايله، تنمر، بيعمل له عائد نفسي عائد سيء. نفسي. وعندك مثلا بيبقى مش عارف يلعب معاهم، كورة، نازلين مثلا رياضة. في الفسحة مثلا، تمام. ودلوقتي بيسموه البريك، أي. ينزل في البريك ما بيبذلش معاهم اي نشاطات، فيبتدي يتنمروا عليه اكتر ويبتدي ينسحب هو. تمام. بالنسبه للكبار بقى القصه مختلفه بقى. تمام. زياده الوزن في الكبار ده من واحد، لو الاسباب الشخير دي 10 اسباب مثلا، هو من 1 ل9 زيادة زياده الوزن. الوزن لوحدها. أطفال. وطبعا زياده الوزن برضو هنلاقيها كتير في بعض المهن اللي بتتطلب الشغل لا، على قاعد، مفيش او الناس حركة. اللي هي ما بتمارسش الرياضه، او الناس اللي هي عندهم خلل في الغده الدرقيه، تمام. في وظائف الغده الدرقيه، او الناس اللي هي يعني شارهه للكربوهيدرات اللي هو الرز والمكرونه والشوكولاتات نشويات. والنشويات والسكريات والحلويات، بتاكل منها كتير. محيط الرقبه يدل على ان الشخص ده بيشخر ولا مش شخص. فممكن عيان يجي هو مكسوف يقولها، لكن انت تبص على محيط الرقبه بتاعه، كل ما كان محيط الرقبه بتاعه اكبر، يعني بنقول كده الناس اللي بتلبس 17 ونص في في الياقة. الياقه بيشخر غالبا يعني تمام. 90%. تمام. ولما بينزل الوزن بيروح بقى الشخير. عشان كده يمكن العلاج في الاطفال ان انا اشيل له اللحميه دي، الناس اللي عندها لحميات. لكن بالنسبه للكبار انا بخليه يخس. تمام. طبعا في ناس بتبقى سهله ان تخس، وفي ناس بتبقى صعبه. لكن بعض من بعض الحاجات التانية برضه ان هو برضه عنده الفك صغير، لان هو كان عنده صغير من هو صغير لغايه اما كبر، او الناس اللي حصل لها حوادث في الفك فيبتدي ما يكبرش بالمعدل اللي كان المفروض يكبر بيه، فالفك الصغير ده بيعمل المشكله دي. في ناس عندها، ودي في الاطفال وفي الكبار، عندهم اللسان كبار، اللسان كبير. زي مين؟ زي الناس اللي عندها منجل، اللي هي الاطفال اللي هم ذات القدرات، منغوليين. ذات القدرات الخاصه دول.
دول بيبقى عنده اللسان كبير، وتلاقيه حتى فاتح بقه ولسانه طالع يعني شوية. بيبقى مش واخد الحيز اللي موجود هو اكبر منه، فده طبعا لازم يشخ. تمام. بعض الاطفال برضو بيبقى عندهم حاجه اسمها نقص اكسجين ساعه الولاده، تمام. حاجه اسمها سيريبرال بولسي. الاطفال دول بيشخروا، بس دول بيشخروا ليه بقى؟ عندهم ارتخاء في العضلات كلها. عشان كده لما بيجي طفل زي ده ومعاه طبعا بيبقى الاهل معاه الاب والام، ده هتعمل له ايه؟ ده هو مشكله عضلات، ان العضلات هي اللي مرتخيه. بعض الناس بقى في الكبار اللي هي بتاخد ادويه مرخيه للعضلات هينطبق عليه نفس القصه. الكبير اللي هو الانف عنده فيه مشكله مسدوده، انسداد الانف في الكبار ليه اسباب كبيره، في لحميات حساسيه، مش اللحميه بقى اللي هي بتاعه الاطفال اللي هي ورا خالص، لا ده عنده حساسيه. الحساسيه دي ابتدى يحصل لحميات، ودي من مضاعفات الحساسيه. اللحميات دي بتبقى كتيره وماليه تجويف الانف كله، فهو مناخيره مقفوله خالص، فهيبتدي يتنفس من الفم. بالليل هيبتدي يصدر صوت اثناء النوم. بعض الناس اللي عندها اعوجاج في الحاجز الانفي، بعض الناس عندها تضخم في القرينات بتاعه الانف نتيجه الالتهابات المتكرره. بعض الناس برضو عندهم اللسان ده كبير، فيبتدي يشخر. يعني بعض من مضاعفات الحساسيه ان هي بيبقى فيه لحميات داخل تجويف الانف، ودي بتسد التجويف. عند الناس دي ازاله اللحميات عن طريق العمليه بالمنظار بتخلي يعني بتخلص العيان من المشكله اللي كان فيه. بعض الناس بقى اللي هي الوزن الزائد وخس ولسه برضو عنده لسه المشكله، فبيبقى في ارتخاء في سقف الحلق. سقف الحلق عندنا جزئين، جزء صلب اللي هو لو الواحد حط لسانه كده يلاقي جزء صلب، وجزء رخو ورا. لما الواحد لما ينام ويبقى وزنه يعني اكتر من المعدل وفتح البق، الجزء الرخو ده هو اللي بيتحرك ويبتدي مع يصدر الهوا مع بيعمل الهواء. الصوت زي الصفير كده او الخرفشه. يعمل الصوت ده. تمام. كمشكله صوت يعني مش مشكله الاطباء، يعني الواحد بيعمل صوت ما فيش مشكله، لكن بعد شويه يعني مشكله اللي نايم جنبه فتقريبا بيسبب له ازعاج، يعني هو يعني البيشنت نفسه هو مش متضرر، لانه مش نايم حاسس مش حاسس، اللي بس هو جنبيه. بيشتكي حاجه تانية هنقولها دلوقتي. تمام. بس اللي بيجيبه اللي جنبه. آه. بعض الناس بتصدر اصوات يعني بنسميه البارتنر بتاعه، سواء بقى الست آه. او الراجل او الزوج يعني او الزوجه، اللي هو الملازم ليه او المتعايش معاه، هو اللي بيجيبه هو مش عارف بيبقى ينام، تعبان. فهو اللي بيجيبه عند الدكتور. هو الصوت ممكن يوصل لدرجة الإزعاج، ما يبقاش. انا جالي واحد بيقول لي العماره اللي جنبي بتسمعني، فطبعا ده بيبقى طبعا، فبالك اللي جنبه طبعا يعني يعني انا فاكر اللي هو صعبه يعني جدا فاكر يعني. ان هو مثلا الصوت العادي ممكن ما يكونش متقبل، بس مش لدرجة ان يعني اللي جنبيه ده بقى ممكن ازعاج، ما ده ازعاج. يتعايشش معاه. لا ازعاج في بعض الناس بتبقى م. انا فعلا يعني مش فكاهه، لكن انا جالي واحد يقول لي العماره اللي جنبي بتسمعني، يعني بيشتكوني، اه. فطبعا ده لازم يتعالج. تمام. مشكله الشخير يعني هو اللي جنبه البارتنر بتاعه هو اللي بيجيبه، بيتضايقوا، وغالبا بيروح ينام في اوضه تانية، تمام. فدي طبعا بتزعل احد الطرفين يعني. تمام. في بقى مشكله تانية هو يشتكي منها بقى الراجل، وممكن يبقى العرض ده هو مش عارف ايه، بس لما بيجي يشتكيه احنا بنقول له انت بتشخر. تمام. بيحصل ايه بقى؟ الانسان ده لما بيشخر معناه ان هو في عرفنا احنا ما بينامش كويس. تمام. ليه؟ لان هو بياخد نفس بصعوبه. اخدان النفس بصعوبه ده بيشغل عضلات الرقبه وعضلات الصدر وعضلات الظهر وعضلات الرجلين، لانه في وقت من الاوقات نسبه الاكسجين بتقل، فيبتدي يبقى فيه اللي هو بيقولوا بيفرك يعني. بيفرك ده كتير. بيفرك وهو نايم. فتلاقي الست او الراجل يقول لك ده بيخبطني وانا نايم. ده جزء. الجزء الثاني ان هو يبتدي يحصل توقف
في النفس. تمام. في الطبيعي الانسان الطبيعي بياخد نفس وبعدين يحصل توقف على النفس ما بيزيدش عن 10 ثواني، تمام. وبعدين يبتدي يستريح شويه. تمام. النوم الطبيعي بيحصل توقف عن التنفس ما بيزيدش عن 10 ثواني. تمام. لكن اللي بيشخر ده بقى احنا يقلقنا ايه بقى؟ فبنسال السؤال ده. هو بيفضل ياخد نفس طبعا بصوت وبعدين يتوقف النفس اكتر من 10 ثواني، تمام. قد تصل الى نص دقيقه او اكتر. ممكن توصل للاختناق، يعني حد الاختناق؟ لا ما بتوصل. هو ممكن بيشرق فبيقوم تمام. يقوم على كانه في كابوس. تمام. الشويه اللي حصل فيهم توقف في النفس ده طبعا الاكسجين ما بيوصلش، تمام. فما بيوصلش للاجزاء وخصوصا المخ. يبتدي يصحى هو، يبقى نومه مش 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 منتظم. مستقر، مش مظبوط. منتظم. كل شويه يصحى تمام. او اللي جنبه يصحيه، فاكر يعني يقلبه على الناحيه الثانيه، يتقلب، يعلله المخده. فيبقى هنا نوم بمجهود، هو عمال باذل مجهود عضلي. تمام. نسبه الاكسجين عنده قليله. يصحى الصبح ما نامش، هو بيصحى الصبح تعبان وحاسس ان هو ما نامش وعايز ينام تاني. ولو بيسوق خصوصا في السواقين، لان السواقين دول بيبقوا برضه وزنهم زياده، تمام. ينام اثناء القياده ممكن يؤدي الى الحوادث. النوم وهو عمال بيسحب النفس جامد كده بيزود ضغط الدم. تمام. فيبقى العيان بيروح للدكتور يقول له انا يعالجه الدكتور القلب او الباطني على اساس ان هو ضغطه مرتفع وهو بيشخر، فمش هيتحسن ضغطه الا ما يوقف موضوع التشخير ده. تمام. او النفس اللي هو بصعوبه ده. بيروح شغله وينام. لو الدنيا ظلمت عليه او قاعد محدش كلمه ينام، ينعس لوحده. تبص تلاقيه يعني شغله متاثر. ممكن يعمل حوادث، وخصوصا الناس اللي بتسافر مسافات طويلة. لوحده، فعرضه للحوادث. هنا بقى لازم نتدخل ونعالج بقى. العلاج لو هو وزنه زياده يبقى لازم احنا ننزل الوزن ده باي طريقه. طبعا في اطباء للتغذيه بنحول المريض عليه، ويبتدي نشوف الهرمونات بتاعه شكلها ايه، ويعني فحوصات سبب السمنه او سبب السمنه دي. بعد شويه لو ما تحسنش بنخش في العلاج الجراحي. العلاج الجراحي بيتلخص ان احنا طبعا في عمليات كتيره جدا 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 دي موضوع التشخير، بس احنا هنقول على اهمها او اكتر 2 3 بتتعملوا. اكتر 2 3 بيتعملوا، احنا الشخص اللي ما عملش اللوز بنشيل اللوزتين وبنشيل الجزء المترهل من سقف الحلق. لو عنده مشكله في التضخم في الجزء الخلفي من اللسان بنعمل برضو تقليل لحجم اللسان دوت. طبعا في ليزر وفي حاجه اسمها راديو فريكونسي، يعني آلات معينه بتقلل التضخم اللي موجود ده. ما تاثرش على النطق بعد كده؟ لا ده الجزء الخلفي من اللسان. بيتشال جزء من نص اللسان كده بحيث ان البلك او الكم اللي موجود في العضلات ده يعني نقلله شويه، فيبقى الجزء الخلفي من اللسان ما بيقفلش مجرى التنفس. تمام. بعض الناس اللي عندها مشكله في الفك ممكن يروحوا للوجه والفكين، بيكبروا الفك التحتاني دوت بطريقه زي عمليه تجميل. بيتكسر الفك وبيحطوا يعني حاجات بتطول طب واللي بيقيم بقى ده هيبقى ده التدخل ده من خلال الانف والاذن والحنجره؟ طبيب انف من واذن خلال فحوصات معينه احنا بنعملها، اشعاعات على جانب الراس بنشوف المسافه ما بين او مجرى التنفس قد ايه ويحتاج انهي. لو انا شايف من الاول ان الفك فيه مشكله بنوديه للفك على طول. طب انا عاوز اسالك سؤال، هل في قياسات لمستوى الشخير ولا دي ما فيش حاجه طبعًا. زي كده؟ لا في الشخير. يعني المريض ده قبل ما بندخله العمليه احنا بندخله حاجه اسمها معمل النوم. تمام. بيعمل اختبار نوم. تمام. اختبار النوم ده بيقول هو النفس بيقطع عنده كم مره، مده انقطاع النفس قد ايه، نسبه الاكسجين
اللي داخله اثناء انقطاع النفس ده بيوصل قد ايه، تمام. معدل تنفسه قد ايه، معدل ضربات القلب قد ايه، معدل التنفس ذات نفسه قد ايه. فالمقياسات دي كلها بتقول لي حاجتين: يا اما التشخيص ده عن طريق المخ، يعني حاجه سنترال من فوق، فده لازم يعالجه طبيب مخ وأعصاب. الاعصاب، او حاجه في مجرى التنفس. في مجرى التنفس زي ما احنا لسه قايلين، نبتدي بقى نعمل احنا العمليات بتاعت مجرى التنفس. بعض الناس يعني بنفتح الرقبه، بنشد اللسان لقدام بعمليه صغيره من هنا، طبعا مش فتحه التنفس، لكن بنشد اللسان بطريقه معينه بحيث ان هو اللسان يبقى مفيش ارتخاء فيه. مفيش ارتخاء، ومجرى التنفس ذات نفسه يبقى غير متاثر. مم. بعض الناس طبعا اللي عندها مشكله في الانف بتتعمل زي ما قلنا. طبعا في عمليات بقى بالليزر وعمليات بالتردد الحراري يعني الحاجات كتير. انا كنت ظني ان الدنيا اسهل من كده في موضوع الشخير، يعني حاسس ان الدنيا بسيطه. يعني حضرتك بتقول لي ده فتح رقبه وتشد اللسان من هنا، انا جسمي اشعر يعني. ما عشان كده بنقول انا يعني بنخير العيان اه. نخليه يخس، ايوه. ومعظم العيانين اللي بتخس ما بيحتاجش لجراحات. تمام. لكن بعض العيانين هو خلاص يعني بقى في ترهل تمام. في سقف الحلق، فانت لازم تتدخل، لانه بيحصل له شرقه بالليل مم. وما بينامش. تمام. عدم النوم ده مشكله كبيره دي جدا. حقيقي. لكن اغلب البيشنت اللي هو مصاب بالشخير، هل بيبقى بيتعالج عشان هو نفسه تعبان، ولا عشان لا، عشان اللي جنبيه يعني عشان اللي جنبيه. لكن هو من نفسه مش. اكتر الرجاله هم، اه. يمكن الشخير اكتر في الرجاله، لان الرجاله هم اللي بيناموا مم. بدري شويه. تمام. لكن برضه السيدات في منها نسبه كبيره بتشخر برضه، تمام. لكن الراجل يمكن بس ما بيرضاش يقول ان زوجتي يعني بتشخر بالليل، بيحس بحرج بيحس يعني، بحرج. بيحس لكن بحرج. هو بعض الناس، يعني بعض السيدات بتجيب بجوازها ان هم مش عارفين يناموا فعلا، او منفصلين في مكان النوم. حد بينام هنا وحد بينام هنا. لكن هو الشخص بيجي لما يبتدي يأثر على شغله. هو مش النوم ممكن. النوم شغله، وخصوصا لو هتلاقي رئيسه بيشتكي منه، لو الدنيا هديت تلاقيه ينام، لو حد ما كلموش ينام. بالنسبه المشكله الكبيره اللي هو اثناء القياده، وخصوصا انه الصبح هو نازل ومش نايم ومش عارف ممكن ينعس. ينعس. يعني انا اعرف شخص يعني هو قريب مني، يعني هو كان طالع على مطلع كوبري والدنيا اتأخرت شوية، نام ولقى نفسه على العربية بترجع ورا. العربية لقاها في العربية اللي وراه. آه. فطبعا مشكلة طبعا، يعني الناس اللي هي بتشخر وما بتنامش كويس، لا مشكلة، لازم تعالج يعني. بالنسبة للتدخين، هل التدخين، وطبعا دي عادة موجودة يعني في كتير من الناس، هل ليه تأثير بيسبب شخير، يعني يكون ليه علاقة سلبية أو سايد افكتس انا احد الناس اللي ضد التدخين تماما، أنا أعرف وما إنك ما بي... بتحبش ريحته أصلا، وما ولا بتحب بحبش ريحته. بيدخن. ولما بيجي لي حد في العيادة سواء عمل له ضرر او مش عامل له ضرر، بحاول بجهد فظيع ان انا يعني ابطله السجاير. لكن هي ملهاش دور مؤثر يعني مباشر يعني في موضوع التشخير يعني. تمام. لكن انا بنصح الناس لو يقروا مضار التدخين مش يدخن. هي معروفة، حتى ده الرسومات اللي على علبة السجاير أو المعسل أو الحاجات دي، بتشوف أنت الصورة نفسها يعني للاسف والله الناس ما بتتعظش. احنا بنشوف اسوأ ما في التدخين. لما بيوصل له المريض بتبقى حاجة يعني ربنا ما يوريها لحد يعني. تمام. ويعني من البرنامج ده انا يعني بدعو الناس ان هي تقلع عن التدخين لمضره، اللي مش عايز اقول لك هو 4000 مادة مسرطنة اصلا، تمام. واقلهم النيكوتين والاطران اللي هو بيركزوا عليه اقلهم. يمكن سرطان الحنجرة ده أساسي في سبب يعني التدخين. انا
بتابع حالات سرطان الحنجرة دي من سنة 93 إلى الآن. طبعا يعني نسبة تكاد تكون 99.5 منهم بسبب التدخين. بسبب التدخين. طيب إحنا يعني شرفنا بسعادتك في هذه الحلقة، ولكن برضه كما عودتنا آآ نصيحة أو روشتة بس بالنسبة للشخير يعني. هو العقل السليم في الجسم السليم. تمام. كل ما يكون جسمك متناسق، دي حاجة كويسة، مظهر بدنيا أحسن، كل مكونات جسمك بتستريح وما بتشخرش. تمام. فأنا أدعو الناس إن هم يبقوا حافظوا على الوزن. حافظوا على الوزن. إحنا في نهاية حلقتنا بنشكر سعادة الأستاذ الدكتور أحمد سليم، عميد طب الأزهر الأسبق، أستاذ الأنف والأذن والحنجرة، وعلى وعد إن شاء الله في حلقة جديدة. شكرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.